يا الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواني واصدقائي، وحياكم الله. وهاي الحجز الثاني للاخ والبطل والصديق الاخ سرجون. صراحة طيرة ولا اروع، طيرة من العيار الثقيل، هي عبارة عن عودة بدماء الظاهرة كويس. صراحة طيرة يستاهلها اخويا سرجون من كندا. يعني شلون ما تقلب هاي الطيرة، يعني ما شاء الله ما شاء الله لا قوة الا بالله. اخواني واصدقائي، هاي الطيرة ابوها 69، 69 وعبارة عن ابن مباشر للظاهرة كرويف. اما الام فهي 39، 39 ابوها ابن الظاهرة كرويف وامها بنت الظاهرة كرويف. يعني هاي الطيرة عبارة عن عودة بدماء الظاهرة كرويف. صراحة طيرة يعني ترهم ان شاء الله على الفحل اللي نشرناه الاخ سرجون. ان شاء الله راح يروح عن الكندا بعد فترة وجيزة بإذن رب العالمين. يعني طيور جاهزة وإن شاء الله توصل بخير والسلامة. الصراحة طيرة، طبعا مستغرب الطيرة، مثل ما قلنا اخواني واصدقائي، عودة بدماء الظاهرة كروي. حبينا نشوفكم اياهن. يستاهل اخويا الغالي والحبيب سرجون من كندا هذا الكبل اللي ان شاء الله اتمنى له كل الموفقية والنجاح بعد ان يركبه على بعضه ويسابق بناته على كل المستويات، من ضمنها النقاط المشتركة. تحياتي لكم، اخوكم صلاح.